سلام. اليوم جبت لكم حاجة سهلة. عندك بطاطا وعندك صدر تاع دجاج، نروح نقول لك واش ديري بيهم، حاجة سهلة وشابه. Bon، عندنا بطاطا مقلية des petits dés هادي، عندنا صدر تاع الدجاج هذا مغلي في الماء والملح وحبيبات ثوم ورقة رند. المهم ما مغلي وديروا فيه كش حاجة باش يعود بنين، باش ما يجيش صامط. Et voilà، عندنا معدنوس، عندنا فروماج وبيض وهذوك تاع la purée اللي نخلطوا فيها. Alors باش نبداو، عندنا البطاطا تاعنا نديروا لها داك الصدر تاع الدجاج مقطع en petits carrés، تاني المعدنوس وملح وفلفل الكحل. هادو هما les épices اللي نسحقوه. Alors هنا la purée تاعنا اللي نخلطو فيه، واش عندنا؟ عندنا انا درت 4 حبات بيض على حساب le moule تاعكم. انا هذاك ال moule تاعي صغيور. Alors اللي حدير في سنيوه، في بلاطو تاع ال four، ممكن 6 حبات. اللي حدير في البيراكس هذاك تاني يرفد 6 حبات تاع الزجاج ولا 5 حبات، على حساب الا كبير ولا صغير. Alors هنا عندي 4 حبات بيض. هذاك اللي درتو لي في الكاس، هذاك الماء اللي فيه الدجاج او فيه الملح وفلفل الكحل والثوم، الماء اللي طاب فيه الدجاج نحو تاني منه شوية برك، نص كاس ولا même pas، وشوية la crème fraîche و fromage blanc. انا درت هذا Mont d'Or trois goûts تاع البيدون، و fromage râpé تاني يجي فيها. اللي يحب دير fromage râpé دير لها. Voilà، هذا واش نسحقو فيها. دوك نخلطو الفروماج تاعنا حتى يتخلط مليح مع البيض، يتحل. Après نديروه في البطاطا ومن بعد نديروها في le four. هذه توجد اخر دقيقه، surtout الا كنتو مطيبين les frites من قبل والدجاج طايب من قبل. هذه كيما دروكا في رمضان، يا ربي 20 minutes قبل الاذان توجد، كلش طايب، البيض برك ينشف، هذا ما كان. Alors خلطها هنا هكا باش ما يجيش جهة فيها البطاطا برك وجهه فيه الدجاج، نخلطوها. Et voilà، هذه هي، سهلة مهله، توجد rapidement. هذه سلكت الحصايل هذه كي تحصلوا كاع واش ديروا في رمضان. كاع عندنا الدجاج، كاع عندنا البطاطا، كاع عندنا المعدنوس، حصلوا واش ديروا، ديروا هذه. Voilà، نخلطوها شوية مليح. ال moule تاعي دهنتو بالزبده ونفرغوها، وهذا ما كان. شعلوا لها من الفوق ومن التحت، parce que ماشي الحاجة اللي طيب، الدجاج يطيب ولا البطاطا طيب، juste البيض برك ينشف. Alors شعلوا لها من الفوق ومن التحت، تنفخ وتحمر تمتم. Voilà، كملها، جات juste سوا سوا قد قد. ونكمل انا نروح نحطها في ال four، après نشوفوا كيفاش خرجت. Et voilà، هاي ليك الخبزة تاعنا كيفاش خرجت، والديكور كيما تحبوا.